السلام عليكم الدراري، صافا بخير؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ صو دونك في هاد لا فيديو نهضر على واحد نو نهضر على واحد السوجي اللي جا من واحد الكيسيون ديال واحد جو واحد الام ولا دريه قالت لي واش دير جيني انفورماتيك ولا جيني اندستريال، ولا جيني ميكانيك بحال هكا. اي دونك باش نجاوب على هاد لا كيسيون. دونك قضيه سهله. دونك الانسان خصو يدير الحاجه اللي كيبغي. سالينا انا وصلت لهاد وصلت لهاد القناعه ان الانسان فريمون خصو يدير الحاجه اللي كيبغي. شحال هادي بون واحد لقيتك تنقول لا، الانسان خصو يكون واقعي وكذا، خصو يكون زعما اوبجيكتيف، ما يبقاش متبع غير داكشي اللي تيقول ليه راسو وكذا وهادي. مي اون فان دو كونت ملي كتشوف باغ اكزومبل واخا تدير الحاجه اللي ما باغيش انت وكتمشي فيها، راه ما كتوصلش بعيد دو تو. في الاخر كتلقى مشاكل. واحد السؤال نعطيكم، واحد السؤال: الحياه كامله شحال فيها من نهار تقريبا؟ جو با واش ديجا فكرتوا في هذه القضيه ولا ما فكرتوش فيها؟ زعما الحياه كامله، غنقولوا حنا الانسان تيعيش معدل تاع 80 عام. دونك الحياه كامله فيها 30 الف نهار. دونك الحياه كامله من كتزاد من كرش ماماك حتى تدير 80 عام تتموت. الله يرحمك والله يرحمنا حتى حنا في المستقبل. الله يطول عمرنا بعدا، نعيشوا بعدا واحد شويه، يطول عمر والدينا وما الى والناس اللي كنبغيو والجميع. دونك 30 الف نهار. دونك 30 الف نهار اللي كنتي المهم دوك الوقت اللي كدوزو في النعاس ولا كدوزو في دونك فريمون لايف از زعما از تو شورت. ولا كنتي كدير دوزها في شي حاجه فريمون ما كتحملهاش ديال بصح، راه غدوز حياتك ما تكون ما عشتيش كاع. ابار الكوتي ديال الحياه، الكوتي كاين كوتي اخر تاع ملي كدير حاجه ما كتبغيهاش. دونك اول حاجه كتكون انت مريض بينك وبين راسك برومييرمون، كتكون مريض مع الناس صحا جو بونس لونطوراج ديالك، سوا ولادك سوا مرتك. الا كنتي خدام في شي خدمه كدوز فيها واحد 8 حتى 10 السوايع في النهار وما حاملاش وكترجع للدار، دونك داك الطاقه السلبيه كامله كتفرغها في ولادك ولا في مرتك ولا في الناس اللي خدام معاهم. الا كنتي باغ اكزومبل انت في واحد كنتي عندك واحد شويه بوفوار ولا شويه بوفوار على الناس اللي خدام معاهم اون بلوس، دونك خدمتك ما كتطورش فيها فريمون حيت ما كتبغيهاش. دونك ما غاديش دير فيها شي افور اللي مزيان اللي كبير. وثالث حاجه ما غاديش ديرها مزيان، وهذا الشيء اللي تيخلي الانسان تيغش في خدمته. علاش؟ دابا المهم ماشي غير في المغرب ولكن في العالم بزاف الناس يديروا خدمه ما باغيناش، وشنو هو تيتفرغ عليها؟ كيتفرغ عليها انك كديرهاش مزيان كتغش فيها. انت اصلا ملي كديرها بحال كتعيش واحد لا سوفرونس، ودونك باغي تسالي ديك لا سوفرونس بالزربه. دونك ديك الخدمه باغي تساليها بالزربه وتساليها متقوناش، والناس ما تيبقاوش يحترموك على خدمتك، وانت واحد الوقيته ما تبقاش تحترم راسك حيت الناس ما تحترموكش على خدمتك. وبعض المرات تيكون معاك شي واحد خدام معاك و وتلقاه تيبان لك خونا مجهاد في ديك الخدمه اللي كديرها انت، وكتقول واه خونا الى انتيليجون. تصور راسك انت راك مكلخ، ماشي مكلخ، غير داك السيد تيدير الحاجه اللي كيبغي. دونك كيدير الحاجه اللي كيبغي، كيديرها فريمون متقونه وكيدوز فيها وقت كتر تيكون بلوس دو تعطيها بلوس دامور بلوس داتونسيون. اي دونك هذا هو البلان بالنسبه لي. الانسان خصو يدير الحاجه اللي كيبغي، واخا ديك الهضره يقول لك لا ما فيهاش افونير ولا داك الشيء. انا بالنسبه ليا الا كنتي دير الحاجه اللي كتبغي وكديرها فريمون، ماشي كتقول الحاجه كنبغيها وما كديرهاش،
شحال من واحد تيقول لك انا كنبغي شي حاجه ما كيديرهاش فريمون، كيديرها نص ساعه في النهار، ربع ساعه في النهار، كيقلب عليها 3 ايام 4 ايام عاوتاني تيرجع يديرها، ما تلقاش فريمون ديسيبلينك. وكاع الا بون كانت الظروف قاسيه جدا ولقيتي راسك تدير شي حاجه ما كتبغيهاش، حاول لو بلوتو بوسيبل كيفاش دير تقلب وتمشي دير حاجه كتبغيها، ولا تحاول تلقى شي بوان كومان مع داك الشيء الخدمه اللي كديرها انت، تلقى شي بوان كومان مع داك الشيء اللي كتبغي، حيت سينو في لو لون تيرم سا فرونشمون تبدا من 20 عام حتى 60 عام تدير شي حاجه ما كتبغيهاش. وبون حنا كون دابا راه عايشين في واحد العالم اللي كوميم بنادم راه دابا الحمد لله. انا في المغرب راه كتلقى بنادم ما عندوش زعما الباك وخدام ب 5000 6000 7000 درهم، دونك بنادم ما تيموتش بالجوع. بالنسبه لي الانسان الا شويه كانت عنده شويه الاراده والعزيمه غادي يقدر يدير داكشي اللي كيبغي. وملي كنديرو داكشي اللي كنبغيو حتى الكاليتي تاع داكشي اللي كنديرو تولي زوينه، حتى الناس اللي تيجيو من بعد يخدموا انفيستيو في المغرب وداكشي انفيستيو في الكاليتي، يقولوا واه المغاربه كيقادو خدمه مزيانه كدا هادي. فهمتوا الدراري؟ هادشي اللي انا بان ليا. كاين واحد السوجي اخر هو يدير دابا جوبونس دار بوم ايا افونتير، هو على لي فيزا ديال فرنسا. جوبونس قال لك حيدوا المغرب 50% والجزائر 50% و وتونس 30%، على حسب ما قريت في واحد الجروب قبيله. قال لك ما هاد لي فيزا ما مقايساش لي ستوديون، قايسه بلوتو لي توريست، دونك ماشي لي ستوديون. اي البلان المهم هذا راه واحد جوبونس واحد اتجاه متجه فيه فرنسا تابع دي عامين ولا 3 سنين. سميتو داروا طلعوا التكاليف تاع القرايه تاع لي ستوديون لي جوبونس نون اوروبيان، جونغ اللي هما جونغ، حيت الاكثريه تاع لي ستوديون تيجيو فرنسا هما بلوتو لي مغاربه مغاربه ودزايريين توانسه. تيحاولوا دابا يجيبوا دوطخ بروفيت، تيحاولوا يجيبوا الهنود جوبونس لي مكسيكان لي لاتينو اي بحال هكا. مي هذا الاتجاه علاش؟ حيت دابا مش بون واقع شي با واش واقع مشكل فريمون. انا في الزنقه زعما في الزنقه تيبانليش واقع هذا المشكل فريمون بين الناس، زعما ما كاينش شي حاجه فريمون كاين عنف بين الناس، بين الكوارو زعما والعرب ولا شي حاجه بحال هكا، شي عنف لفظي ولكن في لي ميديا تنهضروا على هادشي بزاف، سورتو دابا ملي غتشوفوا لي سونداج تاع الانتخابات تاع فرنسا غتلقاو تقريبا واحد 60% حتى 70%، الا ما قلناش 75% تاع الناس اللي بلوتو متجهين الكوتي ديال اليمين، دونك الناس اللي محافظين. الا حسبنا ماكرون حتى هو من بلوتو من من السونتر ولا من اليمين. اي دونك هذا الاتجاه في فرنسا، وابار الكوتي ديال العنف ما تحققش واحد، ما كاينش لانتيغراسيون، ما كاينش تيجي. وسورتو دابا بقيت نفكر في هذه القضيه، سورتو دابا مع انترنت وفيسبوك ولي ريزو سوسيو كتلقى واخا بنادم زعما باغ اكزومبل واخا نقولوا بنادم مشى انجينيور زعما راه قاري اوبن مايند وكذا ويقدر زعما يكون عنده دي كومبيتونس كومونيكاسيون يقدر يتانتيغرا وداك الشيء، ولكن تلقاه اون ميم طون كتلقاه عايش في المغرب، حيت تلقاه في يوتيوب كيطلعوا ليه لي حتى انا منهم. انا نحاول نكون بلوتو عندي كونتاكت مع لي فرونسي اكثر، ولكن بلا ما كتحس باغ اكزومبل يوتيوب يطلع لك طوندونس ديال المغرب تاع فرنسا حتى هي اللي كنت كتفرج فيها، انا كنتفرج دونك يطلع لي الطوندونس تاع فرنسا. وفي لي ريزو سوسيو كتلقى عندك الطوندونس ديال المغرب، عايش في المغرب. و
دونك ما تلقى لك بزاف الناس ال- الكونتاكت الوحيد اللي عندهم مع لي فرونسي شنو هو الخدمه، باش يمشي يخدم. كترجع للدار كتلقى عنده دي زامي مغاربه، وكتلقاه دونك كيما قلت لكم لي ريزو سوسيو، دونك ما كايناش فريمون اون انتيغراسيون. واحد القضيه، واحد النهار كنت مشيت نقسم انا واحد صاحبي، وكان كباب حدا واحد البار، اي ماشي بار، كان حدا كريبري. عاد كاين بار كريبري، المهم كريبري. اي شنو كانوا عندهم فهمتي هاد الكباب وهاد الكريبري، عندهم واحد، عندهم كراسه برا فهمتي. حنا مريحين تنقصيو الكباب، وانا نقول للدري شوف هنا كيبان لك الفوسي بين لي دو كوميونيتي، ما كاينش فريمون دو تو اون انتيغراسيون. دابا حنا في الكباب كتلقى شكون اللي مريح داك، كتلقى مريح داك دونك عرب. اي جوست كوتي فهمتي واحد هذيك لو ما ديك جوج متر 3 متر اللي بين الكراسه ديال الكباب والكراسه ديال الكريبري الريستو، كاين que des français genre d'origine je sais pas européenne ولا française tu vois. اي كنت يشوف تعرف هذا باش تعرف ان البلان بون نقول ماشي نقول لك ما غاديش ولكن تيبين لك هنا ان كاين واحد الفوسي كولتورال كبير وما بغاش يتقاد. و جو بونس لي ريزو سوسيو عاونوا في هذا الشيء، حيت سينون كون ما كانش انسان كانوا في لي ريزو سوسيو جو بونس حيت الناس بزاف منهم غادي يقنطوا، غيخرجوا غادي يمشيو غيدوروا غادي يحاولوا دونك يديروا حوايج جداد، وملي يديروا حوايج جداد غادي يتعرفوا على كولتور جديده. تنعممش على كل شيء، ولكن هذا الشيء كاين. بون نقولوا خصني نعمم، نقول بلوتو ليكسيبسيون هما اللي كيديروا داكشي الاخر كيمشيو تيتانتيغراو داكشي. وعاد كاين لو كوتي ديال لي ديلانكون تا هو كاين. باغ اكزومبل في شي قناه في فرنسا، نورمالمون فرنسا سي ان بيي جونغ لي هو سيكيور، كتخرج بالليل دريه مع 12 وحده الليل 2 تاع الليل في عروبيه. باغ اكزومبل في عروبيه تيكون الضو مطفي بالليل، الضو مطفي تيطفيو الضو باش يكونوميزيو الانرجي. الضو مطفي الدريات تيخرجوا باغ اكزومبل اللي غتخرج شي با غادي تدور بالكلب تاعها شويه ظلام كيخرجوا. انا كنت نعرف واحد الدريه فين عاد وصلت لفرنسا، واحد النهار بغات تخرج مع ديك 12 تاع الليل، قلت لها تسنى نخرج معاك، زعما بغيت ندير فيها مون بروتيكتور، زعما ما بغيتش تخليها تخرج بوحدها. دونك خرجات، ومن بعد انا خرجت معاها، مي كنت انا اللي كنت خايف ماشي اللي كانت خايفه، حيت كنت نكري كان الظلام، حيت يكون الظلام باغ اكزومبل كتبقى دير اتونسيون، هي ما على بالهاش ديما تخرج بحال هكاك صافي. ابخي دونك حاجه عاديه. مي دابا كاين في دي باغ اكزومبل في شي بلايص كتلقى الكريساج، كتلقى واللي ما كانش هادشي شحال هادي، وممكن تلقى شكون كيدير هادشي، تلقى غالبا دونك دو اترونجي. اي سورتو بون مالوغوزمون بزاف الحراقه هما اللي كيديروا هاد القضيه، وكما تنقولوا حوته كتخنس الشواري. دونك بنادم تيولي تيخايف على راسو. بون اسبيرون كو الحوايج يتقادو من هنا لقدام. اي دوكو دونك هادي كانت هي لا فيديو. دراري عندكم دي كيسيون حطوهم ليا، دابا تنجي نجاوب على لي كيسيون ديالكم. تلقى دي كيسيون اللي ديجا تحطوا ليا بزاف د المرات. دونك بون الا عندكم دوطخ كيسيون حطوهم ليا راه نجاوب عليهم. تهلاو في راسكم الدراري، بيس.